المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. صاحب اللبن يعني رضعت من زوجتك، هذا أمر من الرضاعة. راح يتزوج امرأة وطلقها قبل الدخول، هل لك أن تتزوجها ولا لا؟ ليس لك أن تتزوجها، لأنه مثل الرضاعة مثل النسب. هذا ما يتعلق بمسائل التحريم المؤبد، وأما التحريم المؤقت الذي له أمد والأمد الإضافة فأول من تحرم بأمد هي كل امرأة تعلق حق الغير بها، وهي زوجة الغير. امرأة تزوجها خلاص حرام عليك تتزوجها، لكن إلى أبد الآبدين ولا إلى أن تفارق زوجها وتنقضي عدة، إلى أن تفارق زوجها وتنقضي أختها يجوز ولا لا؟ يجوز، لكن المحرم هو الجمع. وقل مثل هذا في عمة زوجتك وفي خالة زوجتك وفي بنت أخت زوجتك وبنت أخي مرتي وخالتها، وكذلك ممن تحرم الأمة فلا يجوز للحر عمة، وذكره بعض من سورة النساء بقوله سبحانه: بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن، إلى أن قال الله عز وجل ذلك حر. واضح؟ الأمر الثاني أن يكون إيش؟ يخشى العنت. وهذه الأمة تحريم، لا يجوز له أن يتزوج غير الكتابية. كذلك الزانية عياذا بالله فإنها محرمة لأمد، والأمد هنا أن تتوب إلى الله عز وجل وأن تنقضي عدتها من الزنا، وعدة الزنا كعدة الطلاق. فإذا كانت والعياذ بالله زنت فإنه لا يجوز أن تتزوج إلا بعد أن تعتد 3 قروء إن لم تكن حاملا، وإن كانت حاملا فعدتها بوضع الحمل. وأما المطلقة 3 فإنها تحرم على مطلقها إلى الأبد ولا إلى أمد؟ إلى أمد. ينقضي الأمد بإيش؟ أن تتزوج، أن تنكح زوجا غيره، وهذا يدخل بها ويطأها، تمام، ثم يفارقها وتنقضي عدتها، ثم للأول أن يتزوجها. ولا بد أن يكون النكاح الثاني نكاحا حقيقيا وليس نكاح تحليل. أما إذا تزوجها الثاني بقصد تحليلها للأول فإنه لا يحصل التحليل بذلك. أي نعم. أيوة. لا 3. شوف العدة ستأتي معنا، العدة 3 قروء. الآن ننتقل إلى الولي. الولي يشترط أن يكون مكلفا، فلو كان أبو البنت مجنونا فإنه لا ولاية له، وهذا يحصل أحيانا إذا صار كبير في السن عنده زهايمر، تمام، وما ليس في وعيه ولا عقله، فإن الولاية تنتقل منه إلى من بعده. واضح مشايخ ولا لا؟ الثاني أن يكون ذكرا فلا تثبت الولاية للمرأة. الثالث حرا لا عبدا. الرابع رشيدا في العقد يميز الكفء من غيره، وأن يكون موافقا للدين فلا ولاية لكافر على مسلمة، وأن يكون عدلا لا فاسقا. وأما الشاهدان اللذان يشهدان على عقد النكاح فلا بد أن يكونا مسلمين عدلين، 2 ما يكفي 1، ولا حتى يصلح مثلا رجل ومرأتين، بل لا بد يكون ذكرين وبالغين وعاقلين وناطقين وسميعين. وأما الشروط في النكاح، الآن لما يجي واحد يتزوج قد يزوج يقال زوجتك بنتي وقبلت النكاح والحمد لله رب العالمين، وقد يوضع شروط عليه أو يضع هو شروط. فهذه الشروط هل هي صحيحة ولا فاسدة؟ نقول الشروط منها ما هو الصحيح وهو الأصل. فالأصل في الشروط الصحة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحق ما وفيتم به من الشروط ما استحللتم به الفروج. فإذا شرط مثلا الولي قال بشرط أنك ما تخرجها من أبها، أو بشرط أن لا تتزوج عليها، أو بشرط أن لا مثلا تمنعها من الدراسة أو من طلب العلم أو كذا، فهذا شرط صحيح. والحنابلة يصححون شرط لا يتزوج عليها خلافا للجمهور، تمام. الشرط الصحيح إذا حصل فما ثمرته؟ وش ثمرة الشرط الصحيح؟ إذا قلنا شرط صحيح وش الفائدة؟ إذا لم يوفي به يجوز فسخ العقد. الطرف الثاني له أن يفسخ العقد. الشرط الثاني أو النوع الثاني من الشروط الفاسدة، وهي الشروط المخالفة لمقتضى العقد. ومن أوضح الأمثلة عليها المسيار، أن يقول زوجتك، يقول مثلا أتزوجها بشرط أنه لا سكنى لها ولا نفقة ولا قسم ولا حق لها في الولد،
تمام. فهذه الشروط شروط فاسدة. العقد صحيح ولا لا؟ عقد النكاح صحيح لكن الشرط فاسد، بمعنى أنها لو طالبته بالنفقة بعد ذلك من حقها أن تطلب النفقة بأثر مستقبلي ما هو بأثر رجعي، فإذا استطاع ينفق ولا يفارقها. النوع الثالث الشروط التي تؤدي إلى فساد النكاح من أصله، يعني شروط مفسدة للنكاح، وهي الشغار. والشغار أن يشرط عليه يقول أزوجك بنتي بشرط أن تزوجني بنتك وليس بينهما مهر. الثاني التحليل، يقول أزوجك البنت بشرط متى ما حللتها لزوجها الأول ودخلت فيها تطلقها. الثالث المتعة، وهو الشرط أن يكون مؤقت، يقول والله نزوجك البنت مدة 3 أشهر والزواج منتهي بالتطليق، فهذا إيش؟ زواج متعة ولا يجوز. وكذلك يدخل فيه على المذهب المعتمد عند المتأخرين من الحنابلة يدخل فيها الزواج بنية الطلاق. فإذا دخل الشخص على الزواج عازما على الطلاق، يقول في نفسه، ما يقول للناس، يقول في نفسه يعني أنه بس هي 3 شهور حق الصيفية وبعدين أطلقها، عازم على ذلك، فهذا عند الحنابلة أنه من نكاح المتعة. نعم. الرابع من الشروط المفسدة تعليق النكاح، فيقول زوجتك ابنتي إذا تخرجت من الجامعة. طيب نحن الآن وش قاعدين نسوي؟ زواج ولا ما هو زواج؟ يقول لا زواج، لما تتخرج من الجامعة تصير زوجتك. نقول هذا تعليق للعقد على مستقبل فيفسد العقد بذلك. تم النكاح، تمت الملكة ولله الحمد. ما الذي يترتب على هذا النكاح؟ يترتب آثار على النكاح الصحيح. أول أثر استحقاق المرأة للمهر. الأثر الثاني استحباب الوليمة، والوليمة أيها الإخوة الكرام سنة، ووقتها يبدأ من بعد العقد، سواء جعلها بعد العقد أو بعد الدخول فهذا لا بأس. وأما الإجابة إلى الوليمة فإنها واجبة، يجب إذا عينه الشخص، يعني عزم شخص معين وجب عليه الإجابة، إلا إذا كان هناك في الدعوة منكر يعجز عن تغييره. إذا كان فيه منكر يعجز عن تغييره فإنه لا يجيب. إن كان فيه منكر يقدر على تغييره يقول يحضر ويغير المنكر. ومن أحكام الوليمة أنه يجوز فيها الضرب على الدف. والمقصود بالضرب على الدف فيه خلاف قوي في المذهب، هل الضرب على الدف يختص بالنساء ولا أيضا حتى الرجال لو ضربوا على الدف فلا بأس؟ اللي عليه العمل عندكم وشو؟ كله رجال ونساء. طيب على كل حال المسألة فيها خلاف. بعض أهل العلم وهو قول مصحح في المذهب يقولون ضرب الدف يكون عند الرجال أو عند النساء لا بأس، جيد. ولكن المقصود القول الثاني يقولون يكره للرجال وإنما يجوز للنساء. هذا قول ثاني في المذهب، وكلاهما قولان مصححان في المذهب، يعني اختلف الأصحاب في التصحيح. وإذا قلنا يختص بالنساء فالمقصود اختصاصه بالنساء، يعني النساء يضربن بالدف، لكن لو ضرب النساء الدف فوصل صوت الدف إلى الرجال يجوز ولا لا؟ على القولين أنه يجوز ما في إشكال، بل لو ضرب النساء الدف ولا وصل الصوت للرجال تدق عليهم تقول ترى ما سمعنا شيء، لأن المقصود بضرب الدف هو إيش؟ إعلان النكاح، وليس المقصود صوت المغنية، انتبه، لا المقصود ضرب الدف. أما صوت المغني هذا لا، ما ينفع يصل إلى الرجال. قلنا من آثار النكاح أيضا عندنا آثار أخرى للنكاح، وهي حق الاستمتاع لكل من الزوجين بالآخر، وحق البيتوتة عند المرأة، وحق النفقة للمرأة، وحق الطاعة لمن؟ للزوج. الطاعة للزوج ولا للزوجة؟ نعم، الطاعة للزوج على زوجته. المهر أيها الإخوة الكرام الذي تستحقه المرأة ما هو؟ في واحدة راحت للقاضي تطالب بمهرها، قال كم اتفقتم في العقد؟ قالت اتفقنا على 100,000. عندك شهود؟ قال عندي شهود. فحكم لها بالمهر المتفق عليه 100,000 ريال. وهذه في حالة إذا سمي في العقد المهر وكان مهرا صحيحا فإنه يثبت لها هذا المهر المسمى. في واحدة ثانية راحت للقاضي قالت يا شيخ يطالب بالمهر، فحكم لها بمهر المثل وأرسل للخبراء، قال الخبراء مهر المثل، كم مهر المثل عندكم؟ 40,000. فحكم القاضي بمهر المثل وأعطاها 40,000. ما هي هذه الحال؟ إذا لم يسمى لها في العقد مهر، تم العقد زوجتك ابنتي قبلت النكاح ولم يذكر مهر، خلاص، ثم مات هذا الرجل، فكم يثبت لها؟ كم؟
لا، مات يثبت لها مهر المثل. واضح؟ إذا بطل المسمى يعني سمي مهرا باطلا، كما لو قيل والعياذ بالله مهرها قارورة خمر أو شيء محرم، كذلك يثبت مهر المثل في حالات الوطء بشبهة أو الإكراه على الزنا. الوطء بشبهة هذا يحصل أحيانا إذا أحيانا بعض الناس يطأ بشبهة، يطلق زوجته مثلا خلاص ولا يراجعها وتنقضي العدة، ثم بعد ذلك يراجعها، يسأل واحد شيخ فيقول له راجعها، يحسب أنها في العدة مثلا، أو يظن أن العدة لم تنقضي، أو يكون عندهم جهل بالأحكام ويستمر على وطئها مع أنها ليست له بزوجة في واقع الأمر، فهذا وطئه لها بعد ذلك وطء بشبهة، خاصة إذا كان سأل وأشكل الأمر. فهذه المرأة تستحق غير مهرها اللي أخذته في النكاح، تستحق مهرا آخر لوطئها بشبهة. واضح؟ وهو مهر المثل. وكذلك إذا أكرهت المرأة على الزنا يتنصف المهر إذا حصلت الفرقة من الزوج قبل الدخول والخلوة، يعني طلقها زوجها قبل أن يدخل بها وقبل أن يخلو بها. هذه راحت للقاضي قال كم المهر؟ قالت والله مهري 100,000، قال لك 50 بس. ليش؟ لأنها لم يدخل بها ولم يخلو بها. أما لو خلى بها يعني في أيام الملكة، أنتم تسمونها ملكة ولا؟ في أيام الملكة اختلى بها، جلس معها مثلا في المجلس لحالهم، في هذه الحالة يثبت لها المهر كاملا، لأن الخلوة تثبت المهر. المتعة معناها أن يعطي الزوجة شيئا من المال غير مقدر، تمام؟ وهذا إذا طلق المفوضة قبل الإصابة والفرض، المفوضة هي التي زوجت بلا مهر، قال زوجتك بنتي بدون مهر، فوضت لأبيها، وإن سميت مفوضة لأنها تفوض لأبيها أن يتصرف في المهر، ففوضت لأبيها وقال أبوها زوجتك بدون مهر، فهذه تسمى المفوضة. إذا طلقت قبل الإصابة والفرض، يعني قبل أن الإصابة يعني قبل الدخول، وقبل الفرض قبل أن يفرض لها الحاكم أو القاضي مهرا، فطلقها، ما الواجب لها؟ متعة، يعطيها مثلا مبلغ من المال يراضيها به. متى يسقط المهر ولا تستحق المرأة شيئا منه؟ إذا كانت الفرقة من قبل الزوجة قبل الدخول والخلوة. مثال ذلك يقولون إذا تم عقد النكاح رجل مع امرأة كفار، وهي في أيام تو عقد النكاح ما دخل بها ولا خلا بها، أسلمت لله رب العالمين. إذا أسلمت المرأة قبل الدخول انفسخ النكاح. من الذي تسبب في فسخ النكاح؟ الزوج ولا الزوجة؟ الزوجة، صح ولا لا؟ بإسلامها، فحينئذ يسقط المهر كاملا. ننتقل إلى حق من حقوق الزوجية، وهو استمتاع كل من الزوجين بالآخر، وهو حق للزوجين جميعا. والواجب على الرجل أن يطأ امرأته في كل 4 أشهر مرة إن طلبت ذلك، وأما المرأة فيجب عليها كلما دعاها زوجها أن تجيبه إلا إذا كان يضر بها أو يشغلها عن واجب. باقي 5 دقائق على وقت الصلاة تبغى تصلي فدعاها، فنقول لا تجيبه حتى تفعل الواجب. وأما الحرام في هذه المسألة فيحرم الجماع في الحيض، ولكن يجوز الاستمتاع بالحائض مما دون الجماع، كل شيء غير الجماع يجوز. ومما يحرم أيضا الوطء في حلقة الدبر، يعني الإيلاج في ذلك. وأما الاستمتاع بظاهر الدبر فهذا جائز، والأصل في الاستمتاع بين الزوجين هو الجواز بأي وسيلة كانت وبأي شكل وبأي طريقة، فلا ينبغي أن يشدد ويسأل عن أشياء، وإنما نقول الأصل في ذلك الجواز. ومن آداب ذلك أن يقول الذكر الوارد: اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، وأن لا ينزع أحدهما قبل فراغه، ليحصل الإعفاف لكل منهما. نأتي مسألة النفقة، لأن من آثار النكاح الصحيح ثبوت النفقة للزوجة. النفقة أيها الإخوة الكرام لها 3 أسباب لوجوبها: إما الزوجية وهي التي نتكلم عنها، أثر من آثار النكاح، أو القرابة، أو الملك. بالنسبة للزوجية يثبت للمرأة حق النفقة بشرطين: الأول تحقق الزوجية تمام عقد النكاح صحيح، الأمر الثاني تسليم الزوجة. أما إذا تم العقد ولم تسلم، قال يا جماعة الخير تم العقد أبغى أخذها، قالوا انتظر حتى تكمل دراستها باقي لها سنة، هذه السنة النفقة على زوجها واجبة ولا لا؟ لا تجب النفقة
لها لأنها لم تسلم نفسها. وأما القرابة فيشترط للنفقة على القريب أولا أن يكون المطالب بالنفقة شخصا غنيا، وهذا في النفقة على الأقارب. أما النفقة على الزوجة فإنها تجب حتى لو كان فقير، يعني لو قال أنا ما عندي فلوس أنفق، هل تسقط عنها النفقة؟ لا، الزوج لا، لكن القريب نقول لا يجب عليه أن ينفق إلا إذا كان غنيا. الأمر الثاني المنفق عليه يكون فقيرا عاجزا عن التكسب. أما لو كان غني أو موظف يقدر يشتغل لكنه ما يبغى يشتغل، عاطل جالس في البيت درباوي يتمشى في الشوارع يقول انفقوا عليه، نقول إيش؟ هل تجب النفقة له؟ نقول لا، لا تجب النفقة له لأنه قادر على التكسب. الثالث الولادة أو الإرث، أن تكون القرابة بينهما قرابة ولادة، إما أب يجب عليه أن ينفق على ابنه، أو الابن يجب عليه أيضا أن ينفق على أبيه، وسواء في ذلك الذكر والأنثى. يعني مثلا لو صارت البنت مدرسة وأبوها مسكين ما عنده شيء ومريض وجالس في البيت وما عنده إلا بنات، هل يجب على البنات أن ينفقن على أبيهن؟ مدرسة وعندها راتب، نعم يجب عليها أن تنفق على أبيها إذا كان فقيرا عاجزا على التكسب. وكذلك إذا كانت القرابة بينهما قرابة إرث، فإذا كان القريب هذا وارثا فإنه يجب عليه أن ينفق. واضح؟ الرابع اتفاق الدين، فلا تجب النفقة بين القريبين إذا كان مختلفين في الدين، أحدهما مسلم والآخر كافر. أما مسألة الملك فيجب على الإنسان أن ينفق على أملاكه مما فيه روح. كيف مما فيه؟ يعني مثل العبيد، إذا كان له عبد ينفق عليه، إذا كان عنده بهائم ملك له فيجب أن ينفق عليها، ولا يجوز له أن يحبسها من يملكها ويحبسها، لا ينفق عليها ولا يتركها تأكل. فإذا كان ما يستطيع نقول اذبحها، إن كانت مأكولة تذبحها وتأكلها، واضح، أو تبيعها أو نحو ذلك. ويجب في النفقة أيها الإخوة الكرام قدر الكفاية، ولا تقدر بمبلغ معين وإنما بقدر الكفاية. فقد يجب مثلا لبعض الأولاد أكثر مما يجب للبعض الآخر، يعني واحد من الأولاد مقاسه كبير تفصل له الثوب ب200، والثاني مقاسه صغير تفصل له الثوب ب100، هل نقول والله لازم تسوي بينه؟ لا، النفقة التسوية اللي ذكرناها والعدل إنما تكون في إيش؟ في الهبة والهدية. أما النفقة فتكون لكل شخص منهم بحسبه وبحسب حاجاته. ولهذا قد تعطي البنت لبس ب200 وتجيب للولد 50، تمام، لأن هذه تحتاج المرأة، أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين، المرأة تحتاج إلى التزين. فهذا من النفقات التي إيش؟ لا تخضع لقضية التسوية ولا لقضية التعديل بينهم. أنواع النفقة عندنا القوت، الطعام والشراب والكسوة، اللبس والمسكن، فيجب أن يسكن في سكن المثل، وكذلك سائر الحاجات التي جرى بها العرف. في أشياء جرى بها العرف مثل الكهرباء مثلا، قال أنا معطيكم آكلين وشاربين وساكنين، ماني مسؤول عن فاتورة الكهرباء، نقول لا، هذه أشياء مما يجري بها العرف. هذا ما يتعلق بمسائل النكاح وأثار النكاح. نعم يا شيخ. والنفقة نعم. الهدية طيب مكافأة، مثلا لو قال الوالد لو أنه يعني اجتزت دورة كذا خلاص، أيوة مثلا 5 دخلوا دورة فقال اللي اجتاز الدورة الجمعة الجاية تصلي هنا يا شيخ، الجمعة الجاية تصلي في المسجد هنا، صلي هنا واسأل الشيخ سعد الحجري، لأن هذه مسألة فتوى تسأل فيها أهل الفتوى. جيد، الله يجزاك خير. النفقة لا يجب فيها التسوية، الهدية يجب فيها التعديل، الفتوى يرجع فيها إلى أهل العلم. الله يجزاك. طيب ننتقل الآن أيها الإخوة الكرام إلى مسألة الفراق. لا فرق الله بيننا وبين أحبابنا. الفراق أيها الإخوة فيه صور، منها الخلع ومنها الطلاق ومنها الظهار ومنها اللعان ومنها الإيلاء ومنها الفسخ ومنها آثار الفراق كالعدة والحضانة وسقوط النفقة في بعض الحالات. نبدأ أولا بالخلع. الخلع، صورة الخلع ما هي؟ وش هو الخلع؟ امرأة كارهة زوجها ما تطيقه ولا تبغى تجلس معه، قالت له أنت جبت لي ذهب وجبت لي أعطتني مهر 40,000، خذ ذهبك وخذ المهر وخذ فوقها 20,000 ريال واعتقني لوجه الله عز وجل. فهذا خلع. الفرقة بعوض. الخلع هو إيش؟ فرقة بعوض. فيشترط في الزوج الذي يصدر منه الخلع أن يكون مميزا، يفهم معنى الخلع
وأما الزوجة فتكون يعني في عصمته والزوجية قائمة، ولا بد في العوض المدفوع في الخلع أن يكون عوض يصح مهرا. وأما صيغة الخلع، وهذه من أهم المسائل في باب الخلع، إن كان الخلع بلفظ الطلاق فهو طلاق بائن. إيش معنى هذا الكلام؟ يعني قالت الزوجة أعطيك 40,000 ريال وطلقني، أعطته 40، قال أنت طالق. هل له بكرة يراجعها يقول والله طلقة واحدة راجعتك ويأخذ له بعدين 40,000 ثانية؟ نقول لا، إذا كان الطلاق بعوض فهو طلاق بائن، تقع طلقة واحدة لكنها بينونة ليس له أن يراجعها، ماشي. وأما إذا كان الخلع بغير لفظ الطلاق، كما لو قال خالعتك أو فاديتك، نقول تعال هل قصدت بهذا اللفظ الطلاق؟ فإن قال نعم كان ذلك بنية الطلاق، فنقول إن كان بنية الطلاق فهو طلاق بائن، يعني إذن هو طلاق بائن. إن كان بلفظ الطلاق أو بنية الطلاق، أعيد ركزوا، الخلع إذا كان بلفظ الطلاق أو بنية الطلاق فهو طلاق بائن. إن كان بغير لفظ الطلاق ولا نية الطلاق، قال خالعتك ولم يقصد بها الطلاق وأعطته 40,000 وراحت البيت أهلها، خلع فسخ ولا طلاق؟ فسخ وليس بطلاق. وش الفرق؟ من اللي يقول لنا الفرق؟ لا بد فيه من ما يعتبر طلقة بنكاح جديد ولو غير طلقة. أحسنت. الآن لما راحت البيت أهلها قلنا خالعتك بغير لفظ الطلاق ولا نية الطلاق، وقال خالعتك، راحت بيت أهلها وجلس الرجال لوحده في الشقة واستوحش وندم، وثاني يوم راح طرق الباب على بيت أبوها قال والله البنت أنا ندمت وهي أعطتني خلع 40,000، أنا أعطيها 400,000 بس ترجع لي. نقول لا يجوز أن يراجعها إلا بعقد نكاح جديد، صح ولا لا؟ عقد نكاح، يقول طيب تعال جيب المأذون، وتعال جاب المأذون وعقد. طبعا المأذون هو من شروط النكاح بس يعني مثال. فجاء الولي قال زوجتك ابنتي، قال قبلت النكاح، أعطاها 400,000 أخذها على بيته. الآن محسوب عليه طلقة ولا مصفر العداد ما عليها ولا طلقة؟ مصفر العداد، خلاص. طيب أما في المسألة الأولى أعطته 40,000 قال أنت طالق، طلاق بائن، راحت بيت أبوها وجلس في الشقة مسكين، وثاني يوم راح خطبها وزوجتك ابنتي وقبلت النكاح وأخذها على بيته. كم باقي له من طلقة؟ باقي له طلقتين بس، لأن الأولى محسوبة. واضح؟ وبالمناسبة بماذا يتصفر العداد في الطلاق؟ إذا طلق الرجل امرأته احتسبت طلقة، فإن راجعها باقي له طلقتين، صح ولا لا؟ فإن طلقها ثانية وقعت، ثالثة انتهى، وليس له أن يتزوجها إلا كما قلنا حتى تنكح زوجا غيره إلى آخره. طيب لو فرضنا أن الرجل طلق امرأته طلقة واحدة وخرجت من العدة وراحت بيت أبوها وجاء الخطاب وتزوجها واحد عسكري وجلست معه 2 وبعدين طلقها، ثم تزوجها واحد ثاني مهندس، تمام، ثم طلقها، ثم جاء زوجها الأول، ما الحب إلا للحبيب الأولي، وتزوجها بعقد جديد، محسوب عليه الطلقة القديمة ولا لا؟ محسوبة عليه. أي نعم محسوبة عليه، حتى لو تزوجت 10 خلاص ما يتصفر العداد إلا في حالة واحدة، وهي إذا اكتمل العداد 3 يقلب 0 بس. إذا طلقها 3 خلاص تمام. فإذا طلقها 3 ونكحت زوجا غيره ثم تزوجها بعد ذلك يتزوجها والعداد مصفر. إذا كان مطلقها 2 وتزوجت بعده 10 ثم تزوجها هو باقي له طلقة واحدة. واضح يا شيخ؟ طيب هذا هو مذهب الجمهور. طيب ننتقل بعد ذلك إلى من يبذل المال في الخلع. قد يبذل المال في الخلع الزوجة، وهذا هو الأصل والأغلب أن الزوجة هي التي تدفع، لكن لو دفع المال شخص غير الزوجة يصح الخلع. يعني لو جاء أخوها مثلا قال يا فلان تراك عذبتها
خذ من عندي أنا 40,000 ريال وفكها خالعها، فهل يصح ذلك؟ نقول نعم، لا يلزم أن يكون بذل المال من قبل الزوجة. والخلع أيها الإخوة الكرام مكروه إن لم توجد الحاجة إليه، وأما إذا وجدت الحاجة فإنه يباح. ننتقل بعد ذلك إلى الطلاق. الطلاق يشترط في الزوج المطلق أن يكون زوجا أو وكيل الزوج، ولهذا يصح التوكيل في الطلاق، فلو وكل وقع الطلاق الوكيل. وأما المطلقة فتكون زوجة، فلا يقع الطلاق بغير الزوجة، ولهذا إذا طلقها في أيام الخطبة قبل العقد أصلا قال أنت طالق، هل يحسب هذا ولا ما يحسب؟ لا يحتسب. صيغة الطلاق ينقسم الطلاق باعتبار صيغته إلى عدة أقسام. عندنا طلاق منجز يعني فوري، يقول لامرأتي أنت طالق فيقع الطلاق فورا، واضح. وفيه طلاق معلق على مستقبل، يقول إذا خرجت من البيت أنت طالق، فهل تطلق؟ نقول لا تطلق إلا إذا خرجت، فإذا خرجت طلقت، واضح. وأما التقسيم الثاني فهو تقسيم إلى صريح وكناية. فيه طلاق صريح أنت طالق، هذا ما صريح. وفيه طلاق بلفظ ليس صريحا كناية، يحتمل الطلاق ويحتمل غير الطلاق، كما لو قال لامرأتي روحي البيت أهلك، تمام، روحي البيت أهلك ولا عاد أشوفك. فهذا اللفظ هل يقصد به الطلاق ولا لا يقصد؟ يحتمل الطلاق ويحتمل غير الطلاق، أليس كذلك؟ فما الحكم فيه؟ نقول بحسب النية، إن نوى به الطلاق وقع الطلاق، وإن لم ينوي طلاقا فلا يقع الطلاق. الله يجزاك خير. وينقسم الطلاق أيضا إلى رجعي وبائن وسني وبدعي، ونذكره بعد قليل بعدما نبين حكم الطلاق. الأصل في الطلاق من جهة الحكم الكراهة، ويباح للحاجة، ويحرم الطلاق في حالات الطلاق البدعي التي سنذكرها بعد قليل. الطلاق باعتبار الرجعة نوعان، طلاق رجعي وطلاق بائن. الطلاق الرجعي أن يطلق المرأة المدخول بها أو المخلو بها، اكتب المدخول بها، اكتب أو المخلو بها عشان ما تنساها. طلاق المدخول بها أو المخلو بها. مخلو يعني خلوة، فالخلوة تعطى حكم الدخول. أقل من 3 بدون عوض. إذن هذه 3 شروط: أن تكون المرأة إما مدخولا بها أو مخلوا بها. الثاني أن تكون أقل من 3. الثالث أن يكون الطلاق بدون عوض. أسألكم عن مسألة. واحد اتصل علي قال يا شيخ أنا في أيام الملكة الآن، وصارت بيني وبين زوجتي مشكلة، وقلت لها أنت طالق، والآن تندمت وأبغى أستدرك، هل أقدر أراجعها ولا لا؟ إيش الجواب؟ إن لم يخلو بها ما يقدر إلا بعقد جديد، وإذا خلا بها يراجع، يقول راجعتك. ولهذا أنا سألته قلت له هل خلوت بها؟ قال لا يا شيخ استغفر الله العظيم ما خلوت بها. قلت له ما دام ما خلوت بها ما في إلا تروح لأبوها وتخطبها من جديد بعقد وشهود وولي. قال إنا لله وإنا راجعون. طيب لو إني خلوت بها؟ قلت أبدا، لو خلوت بها تقول راجعتك وتشهد على هذا 2 احتياطا والحمد لله رب العالمين. قال لا والله يا شيخ إني خلوت بها بس إني خفت يعني منك. نعم. فنقول إذن هذا الطلاق الرجعي تجوز رجعتها ما دامت في العدة، وسنعرف العدة إن شاء الله بعد قليل. والرجعة تكون بالقول وتكون بالفعل. فالرجعة بالقول يقول راجعتها أو راجعتك، والرجعة بالفعل تكون بالوطء، فإذا وطئ في العدة فقد راجع، واضح. وأما الطلاق البائن فهذا ليس فيه رجعة، ليس فيه رجعة، وهو نوعان. النوع الأول البينونة الصغرى، وهذا يجوز فيه أن يرجع زوجته لكن بعقد جديد، بعقد جديد، زواج جديد. والثاني البينونة الكبرى ما يجوز حتى بعقد جديد، حتى تنكح زوجا غيره ويطأها ويفارقها، واضح. البينونة الصغرى تكون في حالتين: الأولى الطلاق بعوض مثل ما قلنا في الخلع، إذا دفعت له مثلا 40,000 وطلقها، هذا طلاق بائن بينونة صغرى. الثاني طلاق غير المدخول بها، مثل صاحبنا اللي في الملكة قبل أن يخلو بها طلقها، فنقول بانت منه بينونة صغرى. يجوز يتزوجها بعقد جديد ولا لازم ينتظر حتى تنكح زوجا غيره؟ يجوز يتزوجها بعقد جديد ولا ينتظر تنكح زوجا غيره. وأما البينونة الكبرى فإنه لا يجوز أن يتزوجها إلا إذا نكحت زوجا غيره ودخل بها، وهي المطلقة 3. إذن 3 طلقات تحصل بها البينونة الكبرى. أما من ناحية الطلاق السني والبدعي
فالطلاق السني والبدعي هذه من المسائل المهمة التي ينبغي عليكم يا طلبة العلم أن تعلموها للناس، لأن أكثر الناس للأسف الشديد يجهلون ذلك. بل من المؤسف أن أقول أن بعض الخيرين والصالحين لا يعرف حاجة اسمها طلاق سني وبدعي. مجرد ما حصلت بينه وبين زوجته مشكلة قال لها أنت طالق، دون أن يسأل هل هي في حيض، هل في طهر، هل جامعها في هذا الطهر، هل لم يجامعها، لأن هذه مسألة لا يجوز الطلاق البدعي. ما هو الطلاق السني؟ الطلاق السني أن يطلق امرأته طلقة واحدة، أما الزيادة على طلقة هذه ليست سنة، فلا يجوز يقول أنت طالق ثلاثا، ما يجوز، واضح؟ يأثم بذلك. إذن يطلقها واحدة وتكون في طهر لا في حيض، ويكون هذا الطهر لم يجامعها فيه. وانظر إلى الحكمة الشرعية في هذا، حكمة الشريعة. الأغلب في المشاكل اللي تكون بين الزوجين تكون في حالة الحيض ولا لا؟ الحيض. المرأة تكون نفسيتها يعني مقفلة على قوله، فتكون المشاكل. فيقول لك الشرع إذا كان هذا الرجل يتقي الله عز وجل فيها ويسأل عن حدود الشرع ما يجوز يطلقها حتى تستكمل حيضها، خلصت الحيض. أول شيء يصير بين الزوجين بعد الحيض ما هو؟ صح، يحصل بينهم وطء، أليس كذلك؟ إنه منقطع أسبوع ولا كذا فيكون بينهم الوطء. فبمجرد ما يطأها كان حرام عليه يطلق في الحيض، الآن حرام عليه يطلق في الطهر. ليش؟ لأن هذا طهر إيش؟ جامعها فيه، واضح؟ وش عليه؟ يبغى يطلق الرجال، وش يسوي؟ انتظر باقي 20 يوم يمكن يقعد ينتظر ولا أكثر، 20 يوم حاضت، انتظر لسه باقي كمان حق الحيض 7 أيام. خلصت الحيض صارت نفسيتها هادية وكذا وحصل بينهم جماع، تمام؟ ما يجوز تطلق، انتظر. ولهذا من تحرى الطلاق السني ما يتسرع، ما هو انكبت عليه القهوة قال لها أنت طالق، ما صلحت غدا قال لها أنت طالق، لا. الطلاق لا يجوز الإنسان يطلق إلا يتحرى حدود الله عز وجل في الطلاق. ولهذا يقول بعض أهل العلم إن الإنسان إذا تحرى الطلاق السني قل أن يندم، لأنه يطبخ الفكرة، يقعد 2 3 شهور يبغى يطلق ما يقدر يطلق، واضح؟ وأما الطلاق البدعي أيها الإخوة الكرام فإنه بدعي ويقع. لما نقول بدعي معناها يأثم به، لكنه يقع. ويدخل في الطلاق البدعي طلاق أكثر من واحدة. يقول زوجته أنت طالق 3، يسمونه هذا بدعي في العدد. بدعي إيش؟ في العدد. والنوع الثاني البدعي في الزمان، وهو أن يطلقها في طهر جامعها فيه أو في حيض، فهذا طلاق بدعي. وكل الطلاق البدعي في هذه الصور الثلاث يقع عند جمهور أهل العلم، يقع عند جمهور. ولو طلقها 3 وقعت 3 عند جمهور أهل العلم. والمسألة فيها خلاف، ونحن في مقام تعليم المذهب لا في مقام الفتوى، عشان لا واحد يقول والله هذه حصلت لي وسألت شيخ وقال لي كذا، أنت على ما أفتيت، لكن نحن نقرر المذهب. النوع الثالث الطلاق الذي لا يوصف بسنة ولا بدعة، وهو طلاق الصغيرة، فهذا لا يوصف بأنه سني ولا بدعي مرة. ولهذا لو طلق الصغيرة في حيض سني ولا بدعي ولا لا يوصف بسنة ولا بدعة؟ أحسنت، ما يمكن صغيرة في حيض، كيف؟ نعم. الثاني الآيسة، وهي التي لا تحيض، أيست من المحيض. وكذلك الحامل، فإن الحامل إذا طلقها فالطلاق مباح ولا يوصف بأنه سني ولا بدعي. وكذلك غير المدخول بها، ولو طلق امرأته قبل الدخول والخلوة وهي حائض، سني ولا بدعي؟ تقول لا سني ولا بدعي لكنه مباح. بالنسبة للظهار أيها الأخوة الكرام، بسم الله، الظهار محرم، والله عز وجل سماه في القرآن منكر من القول وزور، منكرا وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. والظهار يقع ممن يصح طلاقه من زوجته، ما يقع طلاق. الظهار ما هو طلاق، ما هو طلاق، الظهار ليس طلاقا، واضح؟ فيصح الظهار ممن يصح طلاقه. والظهار قد يكون بلفظ صريح كقوله أنت علي كظهر أمي، فهذا صريح يكون ظهار وعليه كفارة الظهار. وقد يكون بلفظ كناية، كما لو قال أنت كأمي، يقول أنت مثل أمي، ما ندري مثل أمي احتراما لها، في الاحترام ولا في التحريم؟ فإن قصد في الاحترام فليس بظهار، وإن قصد في التحريم
فهو ظهار. ما الذي يترتب على الظهار؟ يترتب على الظهار أنه لا يجوز له أن يستمتع بزوجته التي ظاهر منها لا بجماع ولا بمقدمات الجماع حتى يكفر كفارة الظهار. ما هي كفارة الظهار؟ عتق رقبة مؤمنة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينة. وقد عرفنا معنى الشهرين المتتابعين وبماذا ينقطع التتابع: إذا أفطر خلالها بغير عذر. وأما إذا أفطر خلالها بعذر ثم أكمل بعد زوال العذر دون انقطاع فهذا لا ينقطع به التتابع. وأما اللعان والعياذ بالله فهو الرجل الذي يقذف امرأته بالزنا، فيرى امرأته تزني عياذا بالله تعالى فيقذفها بالزنا فتطالب بحد القذف عليه، فهذا الرجل له أن يلاعن زوجته، ويكون إذا كان مكلفا وكانت مكلفة. ولا بد أن يكون اللعان باللفظ الوارد، وقد جاء اللعان في سورة النور. ولا بد أن يكون مرتبا بأن يبدأ أولا بالزوج فيحلف 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين فيما رماها به من الزنا، وأن غضب الله عليه إن كان من الكاذبين، ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ما حكم اللعان؟ نقول اللعان إذا رأى الرجل امرأته عياذا بالله تزني في طهر لم يجامعها فيه ثم اعتزلها ثم ولدت ما يمكن كونه من الزاني، يعني جابت ولد، فاللعان هنا واجب لنفي الولد، لأنه لو لم يلاعن لنسب هذا الولد إليه، وهذا لا يجوز أن ينسب إليه هذا الولد فيرثه ويترتب عليه مسائل وأحكام، فهذا اللعان واجب. أما إذا زنت ولم تلد ما يلزم نفيه فإنه يباح اللعان. وأما إذا كانت المسألة شكوك ولم يحصل منها الزنا، إنما شكوك وكلام وكذا، فهذا يحرم عليه أن يلاعن. واضح؟ طيب لما نقول إذا زنت ولم تلد، نقول اللعان هنا مباح وليس بواجب. واضح؟ لكنه يفارقها، ونقول يبقيها في ذمته، لكن يفارقها بالطلاق ولا يلزم أن يلاعن، لكن إذا حب أن يلاعن فيجوز ذلك. ما الذي يترتب على اللعان؟ يترتب عليه أولا سقوط حد القذف عن الزوج، لأن الزوج قذف المرأة، هل يحد؟ نقول إذا لاعن سقط الحد. الثاني يترتب عليه التحريم المؤبد بينهما، والتحريم هنا مؤبد، يعني ليس له أن يتزوجها ولا بعقد جديد ولا إذا نكحت زوج غير، خلاص إلى الأبد. واضح؟ وكذلك مما يترتب على اللعان انتفاء نسبة الولد إلى الزوج إذا نفاه، لأن اللعان قد يكون مع نفي الولد وقد يكون بدون نفي الولد، فقد يكون هو ما ينكر نسبة الولد له، إنه قد يكون الولد له وهي زنت بعد مثلا ما حملت. واضح ولا لا؟ فهنا لا ينفي الولد في اللعان، لكن إذا نفى الولد في اللعان فإن الولد ينتفي نسبه عن الزوج. الإيلاء محرم. ما هو الإيلاء؟ هو أن يحلف الزوج على ترك وطء زوجته مدة تزيد على 4 أشهر، لأن قلنا أن الحق الزوجة الوطء في كل 4 أشهر مرة، فإذا قال والله لا يطأها خلال 6 أشهر أو سنة أو أي مدة تزيد على 4 أشهر فهذا هو الإيلاء، وهو محرم، ويصح من الزوج الذي يمكنه الوطء على الزوجة التي يمكن وطئها، ويكون ذلك بالحلف على ترك الوطء مدة تزيد على 4 أشهر. قد تكون الصيغة صريحة يقول والله لا أجامعها مثلا، وقد تكون كناية كما لو قال والله لا يجمعني معها فراش، فإن هذا يحتمل أنه يقصد عدم الوطء ويحتمل غيره، ولا بد أن يكون الحلف بالله عز وجل أو بصفة من صفاته. ما الذي يترتب على هذا الإيلاء؟ إذا حلف الزوج على ترك وطء زوجته مدة تزيد على 4 أشهر نقول ننتظر نحسب المدة 4 أشهر، فإن فاء يعني إيش فاء؟ يعني وطئ ورجع عن يمينه، حنث في يمينه، فإنه باق على الزوجية ولكن عليه كفارة يمين لأنه حنث في يمينه. واضح؟ وأما إذا لم يفي فإنه يؤمر بالطلاق، يقول له القاضي طلق، فإن أبى أن يطلق والمرأة طالبت بالطلاق فإن القاضي يطلقها عليه. هنا مسألة وهي أسباب الفسخ. نحن عرفنا الطلاق وعرفنا الخلع، هناك فسخ يكون من قبل القاضي
ولا يحتسب من عدد الطلاق، وله أسباب. أول سبب يجيز الفسخ هو مخالفة شرط صحيح. تذكرون الشروط في النكاح؟ قلنا إذا شرطت عليه شرطا صحيحا فخالفه فلها الفسخ. الثاني إذا وجد بأحد الزوجين عيب يمنع الاستمتاع، كما لو تزوجها فبانت مجنونة أو بان في فرجها عيب يمنع من الجماع، فهذا يجوز له فسخ النكاح. وكذلك العكس، إذا كان العيب في الزوج يجوز لها الفسخ. كذلك يجوز الفسخ لترك أحد الحقوق الآتية. الأول من الحقوق البدنية، إذا ترك وطئها أو ترك المبيت عندها مدة تزيد على 4 أشهر، لا يطأ مدة 4 أشهر، فمن حقها أن تطلب الفسخ. الثاني إذا سافر لغير عذر أكثر من 6 أشهر، قائم يتمشى ويكشت في هالبراري ومن سفر إلى سفر وتارك زوجته في بيتها أكثر من 6 أشهر، فلها حق أن تطلب الفسخ. كذلك من الحقوق المالية، إذا ترك النفقة عليها تماما فيجوز لها أن تطلب الفسخ. وكذلك إذا اتفق على صداق حال، اتفقوا على أن يدفع الصداق حالا ولم يدفعه، فإنها يجوز أن تطالب بفسخ النكاح. إذا تمت الفرقة بين الزوجين إما بفسخ أو بطلاق أو نحو ذلك، فإن المرأة عليها أن تعتد، والعدة تثبت بالفرقة في الصور الآتية، وهي أسباب العدة. أول سبب من أسباب العدة وفاة الزوج مطلقا، ولما نقول مطلقا يعني سواء دخل بها أو لم يدخل بها. صورة ذلك رجل مثلا عقد نكاح على امرأة، قال له الولي زوجتك ابنتي فلانة، قال قبلت الزواج، فدخلت البنت عليه، فلما رآها جاءته سكتة قلبية ومات، قيل من جمالها وقيل من قبحها، فهل عليها أن تعتد ولا لا؟ تعتد، ما خلا بها ولا دخل بها. نقول وفاة الزوج توجب العدة مطلقا، ويلزمها أيضا الإحداد. الثاني من أسباب العدة الخلوة بالزوجة، فإذا تزوج وعقد النكاح ثم خلا بزوجته ثم طلقها وجب عليها أن تعتد لأنه خلا بها. السبب الثالث الوطء مطلقا حتى لو كان في غير زوجية، يعني الوطء في الزوجية واضح، إذا تزوج المرأة وطئها ثم طلقها تعتد، لكن لو حصل الوطء في غير زوجية عياذا بالله في الزنا أو حتى في وطء الشبهة ثم تبين، مثلا رجل تزوج أخته من الرضاع، الزواج فاسد وغير صحيح لكنه دخل ووطئ، لما نكتشف أنه أخته من الرضاع الفقهاء يقولون ما يقولون يفسخ النكاح، يقولون يفرق بينهما، لأنه ما في نكاح أصلا، النكاح هذا فاسد، يقولون يفرق بينهما. لما يفرق بينهما يلزمها العدة، ما تروح ثاني يوم تتزوج، نقول لا اعتدي من الوطء. واضح؟ ما مدة العدة؟ العدة إن كانت المرأة حامل فعدتها بوضع الحمل، ووضع الحمل هذا قد يكون أطول العدد وقد يكون أقصرها، لأن الفقهاء يقولون أكثر مدة الحمل 4 سنين خلاص، وأقله 9 أشهر. قد تكون المرأة الحامل عدتها 5 دقائق، وقد تكون عدتها 9 شهور، صح ولا لا؟ أنا أعرف رجل مات ما مرت 24 ساعة منذ وفاته و250 جرام، أو 12,000 درهم، والدرهم قلنا 3 جرام إلا شوي، أو 200 بقرة أو 2000 شاة، فأي واحد من هذه الأصناف الخمسة أتى به فإنه يجزئ. وأما الكتابي فديته على النصف من دية المسلم، فيكون دية الكتابي من الإبل كم؟ 50. وأما الوثني أو المجوسي فديته 800 درهم، وعرفنا الدرهم 3 جرامات إلا شوي من الفضة. وأما القن وهو العبد فديته قيمته، فالواجب في قتل العبد قيمته. وأما المرأة فدية المرأة على النصف من دية الرجل. دية المرأة هذا في النفس، أما ما دون النفس سيأتي. ما دون النفس إن كان دون الثلث فدية المرأة كالرجل، وما زاد على الثلث فإن دية المرأة على النصف من دية الرجل. وأما دية النفس فالمرأة على النصف، يعني دية المرأة من الإبل كم؟ المسلمة، دية المرأة المسلمة كم؟ 50. دية المرأة الكتابية 25. واضح؟ وأما الجنين فديته غرة قيمتها 10 دية أمه، يعني لو أن الإنسان
ضرب مثلا في بطن امرأة حامل فسقط الجنين ميتا، فإن عليه دية هذا الجنين أن عبد قيمته 10 دية أمه. وهذه المسألة الآن ما عاد يعني يتوفر تحقيق هذا، واسألوا القضاة الآن كيف يكون، ما البديل عن هذا الآن، أنا ما أدري. من يتحمل الدية؟ الدية مرة يتحملها الجاني ومرة تتحملها العاقلة، وقد نبهنا على هذا. فيتحمل الجاني الدية في العمد وفي الاعتراف. كيف في الاعتراف؟ الآن قتل الخطأ يتحمل من؟ العاقلة. جاء واحد ميت وسط البلد، صار حادث وواحد مات، وجاء شخص قال أنا اللي صدمته بالسيارة. العاقلة قالوا كذاب، أصلا أنت ما عندك سيارة ولا تعرف تسوق، بس أنك أنت إيش متواطئ عشان تحملنا نحن العاقلة ندفع الدية، تروح تأخذ نسبة من عندهم أهل إيش المقتول. فإذا لم يصدقوه لا يتحملون الدية. مين اللي يتحملها إذن؟ الجاني نفسه هو اللي أقر. الثالث العبد، إذا كان المقتول عبدا وجبت قيمته يتحملها الجاني. الرابع الصلح على أكثر من الدية، هذا في قتل العمد، إذا صالحوه على مال لا تتحمل العاقلة ذلك. الخامس ما دون ثلث الدية، إذا وجب في قطع الإصبع مثلا يجب 10 الدية. من اللي يتحمل؟ الجاني، لا تتحملها العاقلة. وأما قتل الخطأ وقتل شبه العمد فالدية فيه على العاقلة. ننتقل من الجناية عافانا الله وإياكم على النفس إلى الجناية على ما دون النفس. الجناية على ما دون النفس كقطع الأطراف أو إتلاف المنافع أو إذهاب أو الجرح أو نحو ذلك، تارة يجب فيها القصاص، وتارة تجب فيها الدية، وتارة فيها حكومة. متى يجب القصاص في الجناية على ما دون النفس؟ طبعا أول شرط أن تكون عمد، لأن الجناية على ما دون النفس لا يجب القصاص فيها إلا إذا كانت عمدا، أما الخطأ فلا قصاص فيه. ويكون ذلك في الطرف ب3 شروط: المماثلة في الاسم والموضع. فإذا قطع شخص الإبهام من اليد اليمنى فالقصاص بإيش؟ بقطع إبهامه من اليد اليمنى. مماثلة في الاسم إبهام بإبهام، موضع يمين بيمين. والأمر الثاني أن يمكن الاستيفاء بدون حيف. لو قطع الإنسان الأنملة من وسطها، قطع نص الأنملة، فهل يمكن أن يستوفى ذلك؟ يقولون لا يمكن، لأنه لا يؤمن من الاستيفاء بدون حيف، لأنه لا يمكن التساوي في مثل هذا، إنما يمكن التساوي إذا كان القطع من مفصل، فهذا يمكن التساوي. الأمر الثالث الاستواء في الصحة والكمال. قطع من رجل مشلول، يده اليمنى مشلولة، قطع له يده، فجئنا نقتص من الجاني فيد الجاني صحيحة. القصاص مبني على المساواة والعدل. هل نقطع الصحيحة بالشلاء؟ قالوا لا، لعدم استوائهما في الصحة والكمال. وأما الجروح فيشترط في الجروح التي يثبت فيها القصاص أن تنتهي إلى عظم. أما إذا جرحه مثلا قطع له جلده لا يثبت القصاص في ذلك. أما الذي يثبت فيه القصاص الذي ينتهي إلى العظم يقولون مثل الجائفة، مثل الجائفة التي تكون في الجوف هذه فيها ثلث الدية، لكن يقولون إذا ضربه في رأسه حتى وصل إلى عظمة الدماغ، إلى العظم الموضحة. نعم أحسنت، الموضحة، فهذه فيها إيش؟ اللي توضح العظم، سموه موضحة لأن توضح العظم، فهذه يثبت فيها القصاص لأنها تنتهي إلى عظم. وأما الثاني من أنواع الجناية وأما الثاني مما يثبت في الجناية وهو الدية. كيف نحسب الدية بالنسبة لقطع الأطراف؟ يقولون إذا كان هذا الشيء المجني عليه فيه في البدن أكثر من واحد ففي إذهاب جميعه الدية، وفي إذهاب بعضه بقدره من الدية. خلني أعطيكم مثال. عند الإنسان في اليد 10 أصابع، إذا قطع إصبع واحد فيه كم؟ 10 الدية. إذا قطع الأصابع 10 فالدية كاملة. اليد إذا قطع اليد اليمنى نصف الدية، اليدين الدية كاملة. ويدخل في ذلك أيضا في المنافع، يقولون المنافع فيها الدية كاملة. فإذا أذهب منه منفعة العقل، جنى عليه فذهب عقله أو ذهب بصره مع أن العين قائمة، العين موجودة لكن ذهب البصر، ففيه إيش؟ الدية كاملة. وهناك أشياء جاء فيها تقدير من قبل الشرع فيثبت فيها المقدر، كالجائفة مثلا، الجائفة التي تصل إلى الجوف هذه جاء تقديرها ب3
الدية فيثبت فيها ذلك. وأما ما لم يأتي فيه تقدير ففيه الحكومة. الأطعمة أيها الإخوة الكرام على 3 أنواع، فيه أطعمة محرمة وأطعمة مباحة وأطعمة مكروهة. والأصل في الأطعمة الإباحة ولا التحريم ولا الكراهة؟ الأصل فيها الإباحة، ولهذا لا نحتاج أن نقول الأطعمة المباحة هي كذا وكذا وكذا، لا، نقول الأطعمة المحرمة هي نحصرها، ثم ما عداها فهو مباح. وأما المكروه فيكره ما له رائحة خبيثة وما كان فيه ضرر غير محقق، يعني متردد هل هو مضر ولا لا. أما المحرم فعندنا أسباب تحريم الطعام 6 أسباب. أولها الإسكار فلا يجوز تناول المسكر، الثاني النجاسة فلا يجوز تناول النجاسات، الثالث الضرر ما كان فيه ضرر محقق لا يجوز تناوله، الرابع الاستخباث ما كان مستخبثا مستقذرا عند أسوياء الناس فهذا لا يجوز تناوله، الخامس ما تعلق حق الغير به فلا يجوز الإنسان أن يأكل من طعام غيره إلا بإذنه، السادس الآدمي فالإنسان لا يجوز أكله. وأما الحيوانات أيها الإخوة الكرام فيحرم من الحيوان 9 أمور. أولها الحمار الأهلي. لما نقول الحمار الأهلي معناها الحمار الوحشي جائز. الثاني ما يفترس بنابه من السباع كالكلب والذئب وغيرها، وما يصيد بمخلبه من الطيور كالنسر والصقر، وما يأكل الجيف، وما يستخبثه ذو اليسار من العرب كالقنفذ، وما أمر بقتله مثل الغراب والفأر، وما نهي عن قتله كالنمل، وورد النهي عن الهدهد والضفدع، وما تولد بين مأكول وغيره. يعني إيش ما تولد؟ يعني عندنا مثلا البغل متولد من الحمار والفرس فهذا لا يجوز أكله. وما لم يذكى فإنه ميتة، والله عز وجل يقول حرمت عليكم الميتة. طيب المذكى ما هو؟ نقول الذكاء عندنا لها شروط. هذه الشروط للذكاة الشرعية وللذبح بالطريقة الإسلامية يشترط فيه عدة شروط، منها شروط تتعلق بالذابح المذكي، ويشترط أن يكون عاقلا مميزا مسلما أو كتابيا، أما غير المسلم والكتابي فلا يجوز الأكل من ذبيحته. الثاني الحيوان المذكى يشترط أن يكون حيوانا مأكولا مما يجوز أكله لا من ذوات الأنياب أو ذوات المخالب أو كذا. الأمر الثالث ما يتعلق بالآلة، يشترط في الذكاة أن تكون بآلة محددة، يعني تقتل وتجرح بحدها لا بثقلها، واضح؟ فلا يجوز أكل ما قتل بالصعق الكهربائي ولا ما قتل بالسم ونحو ذلك. وأما الذكاة وهي الذبح فيشترط فيها قطع الحلقوم والمريء. الحلقوم اللي هو القصبة الهوائية تبع الجهاز التنفسي في كتاب العلوم سنة 4 ولا 5 نسيت عاد، لكن المقصود القصبة الهوائية. وأما المريء فهو تبع الجهاز الهضمي، صح يا شيخ؟ الحلقوم مجرى النفس والمريء مجرى الطعام. فالمذهب يشترطون قطع الحلقوم والمريء، ولا يشترط قطع الودجين وهما العرقان. المذهب لا يشترطون ذلك، ولكن الأكمل والأفضل أن يقطع الودجان مع الحلقوم والمريء. وأما الشرط الثاني في الذكاة فهو التسمية عند الذبح، أن يقول بسم الله عند الذبح، وتسقط في حالة السهو دون حالة العمد. هذا بالنسبة للذكاة. وأما بالنسبة للصيد أيها الإخوة الكرام، الذكاة تكون للحيوان المقدور عليه بين يديك، وأما الذكاة تكون للحيوان المتوحش غير المقدور عليه. فيشترط في آلة الصيد إما أن تكون آلة محددة تقتل بحدها كالسهم ونحوه، أو جارحة معلمة من ذوات المخالب من السباع التي يمكن تعليمها الصيد، أو من ذوات المخالب من الطيور، أو من ذوات الأنياب من السباع، بشرط أن تكون إيش؟ معلمة. والفقهاء لهم ضوابط في المعلم، وهو أن يسترسل إذا أرسل وينزجر إذا زجر. وفي بعض الحيوانات يشترطون أن لا تأكل إذا أمسكت. وأما الصائد فلا بد أن يكون مسلما أو كتابيا، فلا يحل صيد المجوسي أو الملحد. والثاني أن يكون عاقلا غير مجنون، وأن يكون قاصدا الصيد. ولهذا لو واحد مثلا قائم يتمرن ويرمي شاخص فأصاب حيوان من غير قصد الصيد أصلا فهذا لا يحل أكله. الرابع التسمية عند إرسال السهم أو الجارحة، يقول بسم الله.
والتسمية أيها الإخوة الكرام في الصيد لا تسقط عمدا ولا سهوا، بخلاف التسمية في الذكاء فإنها تسقط في حالة السهو. أسباب الكفارات، المناسبة لأسباب الكفارات أن قلنا في الأول المعصية إما معصية فيها حد وعرفنا الحدود، صح ولا لا؟ أو معصية فيها كفارة. ما هي المعاصي التي فيها كفارات؟ الأول مما فيه كفارة القتل، والمقصود القتل بغير العمد، أما قتل العمد فلا كفارة فيه. وكفارة القتل الخطأ هو عتق رقبة مؤمنة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين وليس فيها إطعام. الثاني من الكفارات الحنث في اليمين، إذا حنث الإنسان حلف على شيء فحنث لم يبر بيمينه، يعني حلف أنه سيفعل كذا ولم يفعله، أو حلف أنه سيترك هذا الشيء ففعله، فهذا فيه كفارة يمين. وكفارة اليمين على التخيير بين ثلاثة أمور، إما إطعام 10 مساكين أو عتق رقبة أو كسوة 10 مساكين. أول نبدأ بالترتيب القرآن. عتق رقبة، قال الله عز وجل: ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. إذن إطعام 10 مساكين أو كسوتهم أو تحرير رقبة على التخيير، أنت تختار اللي تبغاه. إن لم تجد واحدا من هذه الثلاثة تنتقل على الخيار الثاني، وهو إيش؟ صيام 3 أيام متتابعات، ويشترطون فيها التتابع. الجماع في نهار رمضان كفارته ككفارة الظهار، وكفارة الظهار ما هي؟ من يذكرنا؟ عتق رقبة، فإن لم يجد صيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. وكذلك مما فيه الكفارة عدم الوفاء بالنذر في غير نذر التبرر، لأن نذر التبرر لا بد من الوفاء به ولا تجزئ فيه الكفارة، نذر الطاعة. لكن بقية أنواع النذر فيه كفارة يمين. وكذلك إذا فعل شيئا حرمه على نفسه، إذا قال حرام علي الشاي الأخضر، حرام علي ما أشرب الشاي الأخضر، حرام علي أن يشربه، فشربه، فعليه كفارة يمين. أما إذا حرم على نفسه زوجته، قال زوجتي حرام علي، فهذا ظهار، وفيه كفارة الظهار. وكذلك مما تجب فيه الكفارة وطء الحائض، وقد سبق معنا أن كفارة الوطء في الحيض ما هي؟ دينار أو نصف دينار. طيب، لما قلنا الحنث في اليمين، هل كل يمين تنعقد وتجب الكفارة بالحنث فيها؟ قال لك لا، فيه أيمان منعقدة وأيمان ليست منعقدة. إنما تجب الكفارة في اليمين التي تجمع الشروط الآتية: أن يكون الحالف مكلفا مختارا قاصدا عقد اليمين. مكلف خرج الصبي والمجنون، المختار خرج المكره، هددوا قالوا لو ما حلفت بنقتلك، قالوا أحلف. الثالث قاصدا عقد اليمين، خرجت به لغو اليمين، ولغو اليمين هي التي يحلف بها الإنسان لا يقصد عقد اليمين ولا يستحضر عقد اليمين. يجي واحد يقول والله يا فلان اللي تتعشى عندنا، يقول لا والله ما بسوي كذا، لا يقصد عقد اليمين ولا يستحضر اليمين، فهذه لا كفارة فيها، إنما الكفارة في اليمين المنعقدة. ولا بد أن يكون الحلف بالله عز وجل أو بصفة من صفاته أو باسم من أسمائه. أما الحلف بغير الله فهو محرم وليس فيه كفارة. كذلك أن يكون المحلوف عليه أمرا مستقبلا ممكنا. أما إذا حلف على أمر ماضي، قال والله العظيم أني أمس فعلت كذا وكذا وهو كاذب، فلا كفارة فيه، بل هذا من اليمين المحرمة لكن لا كفارة فيه. وكذلك أن يحنث، فإذا بر في يمينه فلا كفارة عليه. الحنث ما هو؟ أن يفعل ما حلف على تركه أو يترك ما حلف على فعله، مختارا عالما ذاكرا. فإذا قال والله العظيم لن أشرب الماء، أخذوه 2 وفتحوا فمه وصبوا فيه الماء، فهل عليه كفارة؟ ليس عليه كفارة، لأنه حنث مكرها. الثاني أن يكون عالما، قال والله لا أدخل بيت فلان الفلاني، قالوا طيب تعال معنا بنوديك بيت صاحبه، ما نروح نوديك البيت، ودخلوه البيت وهو ما يدري أن هذا بيت فلان، لما دخل البيت عرف فخرج، فهل عليه كفارة؟ حنث جاهلا فلا كفارة. كذلك أن يكون ذاكرا ليمينه، يعني متذكر اليمين. أما إذا نسي يمينه وحنث دون أن يتذكر فإنه لا كفارة عليه ولا يحنث إلا في يمين الطلاق. كذلك أيها الإخوة الكرام مسألة تتعلق بتفسير اليمين. كثير من الناس إذا حلف يقول يا شيخ أنا حلفت أني ما أكلم فلان الفاسق، ثم تاب إلى الله عز وجل وأناب إلى ربه وصار ملتزما صالحا ومستقيما على أمر الله،
وصرت أكلمه، فهل علي كفارة ولا ما علي كفارة؟ نقول نرجع إلى قواعد تفسير المحلوف. المرجع الأول الذي تفسر به هو النية. نقول تعال أنت لما قلت والله ما أكلم فلان الفاسق، أنت قصدت أنك لا تكلمه لأنه فاسق ولا ما تبغى تكلمه أساسا؟ قال والله نيتي أني لا أكلمه إذا كان فاسقا، أما إذا تاب راح أكلمه. نقول إذن لا كفارة عليك إذا كلمته بعد توبته. واضح؟ طيب إذا ما تذكر النية، قال والله ما أذكر الكلام هذا قبل 10 سنين ما أتذكر نيتي، نقول وش السبب وش الواقعة وش المناسبة؟ قال المناسبة أني رأيته والعياذ بالله يشرب الخمر فقلت والله لا أكلم فلان الفاسق. نعرف بسبب اليمين أنه قصد إيش؟ بأجل فسقه، فإذا كلمه بعد التوبة فلا كفارة عليه. إن لم يعرف سبب اليمين ولا المناسبة نرجع إلى التعيين، فإذا قال والله لا أكلم هذا الفاسق أو زيد الفاسق فإنه يحنث ولو كلمه بعد التوبة، ما دام ليس له نية وليس له إيش مناسبة معينة، فيرجع في ذلك إلى التعيين ما دام عين فلانا فإنه يحنث بكلامه. طيب في بعض الألفاظ تختلف من مجتمع إلى آخر ومن زمان إلى آخر. أعطيكم مثال، العيش عندنا في المدينة وأظن حتى عندكم هو إيش؟ الخبز، صح ولا لا؟ في الشرقية والكويت العيش هو إيش؟ الرز. تمام. حتى واحد من الطلاب من الجامعة من أهل الكويت جاء المدينة عندنا يقول رحت للمطعم قلت اعطيني بالله عيش مع الدجاج، قال له ما في عيش، وهو يشوف انه يعطي الزباين كلهم يعطيهم رز. يقول ايش في هذا اعوذ بالله؟ قال كيف ما في عيش؟ هذا انت تعطي الناس. قال والله ما في عيش يا اخي. فلو حلف الانسان وقال والله لا اكل عيش اليوم، فهل يحنث ولا لا؟ اذا اكل الرز يحنث؟ نقول ان كان من اهل الكويت يحنث بايش؟ باكل الرز. ان كان من اهل الكويت يحنث باكل الرز، وإن كانوا من أهل أبها بأكل الخبز. واضح؟ لأننا نفسر اللفظ بالحقيقة العرفية. إن كان أو قبل ذلك فيه التفسير بالحقيقة الشرعية. لو قال والله لا أصلي في بيت فلان، فراح تغدى عند فلان ويوم خلص الغداء قال جاد الله عليكم الله يبارك فيكم ويوسع عليكم، هذا صلى في بيته ولا ما صلى في بيته؟ لغة صلى، لأن الصلاة في اللغة الدعاء، لكن نقول يقدم الحقيقة الشرعية على الحقيقة اللغوية فلا يعد حانثا. أما بالنسبة للنذر فهو أن يلزم الإنسان نفسه بشيء غير لازم بأصل الشرع. يقول لله علي نذر أن أعتكف يوما من أيام رمضان، والنذر في الأصل مكروه لكن الوفاء به واجب. والنذر يصح إذا كان الناذر عاقلا بالغا مختارا، فلا يصح النذر من المجنون ولا من الصبي ولا من المكره. طيب هل يشترط أن يكون مسلما؟ قالوا لا، حتى لو كان كافرا ثم أسلم فيجب الوفاء بالنذر، لأن عمر رضي الله عنه نذر وهو مشرك رضوان الله عليه قبل أن يسلم، نذر إيش؟ أن يعتكف ليلة أو يوما في المسجد الحرام، فلما أسلم سأل النبي عليه الصلاة والسلام فقال له النبي عليه الصلاة والسلام إيش؟ أوفي بنذرك. طيب المنذور أنواع، عندنا نذر مطلق يقول لله علي نذر ويسكت، إيش تقول عليه؟ تقول عليه كفارة يمين. واضح؟ إذا نذر بقصد اللي يسمونه نذر اللجاج والغضب، هذا اللي هو أن يكون قصده بالنذر المنع أو الحث أو التصديق أو التكذيب. المنع مثلا يقول لله علي نذر أني لو كلمت فلان أصوم شهرين متتابعين، ما قصده بهذا النذر؟ منع نفسه من كلام فلان. فإذا كلم فلان نقول إذا كلمت فلان أنت مخير بين خيارين، إما تصوم الشهرين توفي بنذرك أو تكفر كفارة يمين، هذا نذر اللجاج والغضب. كذلك التصديق والتكذيب، قالوا فلان ما رجع من السفر، قال رجع وأنا شايفه، لو ما رجع من السفر فعلي نذر كذا وكذا، هذا نذر اللجاج والغضب نفس الشيء. وأما نذر المباح يقول لله علي نذر أني أشتري شماخ أحمر اليوم، فنقول لما تشتري شماخ أحمر ولا تكفر كفارة يمين. وأما نذر المعصية فلا يجوز الوفاء به ويجب عليه أن يكفر. وأما نذر الطاعة اللي يسمى نذر التبرر فيجب الوفاء به. نذر الطاعة يجب الوفاء به، وقد يكون مطلقا يقول لله علي نذر أن أصوم الاثنين القادم، وقد يكون معلقا. مطلقا
يعني من غير أن يعلقه على سبب، أو معلقا يقول إذا شفى الله مريضي فلله علي نذر، لله علي نذر إذا شفي مريضي أن أصوم مثلا يوم الاثنين أو أصوم شهرين متتابعين، فهذا يجب الوفاء به. الأول يوفي به، والثاني إذا تحقق شرطه وجب الوفاء به. هل تجزئ عنه كفارة يمين؟ لا تجزئ عن كفارة اليمين، بل يجب الوفاء به ويبقى في ذمته حتى يوفيه. ننتقل بعد ذلك إلى قسم القضاء والحكم بين الناس. الحكم فيه حاكم وهو القاضي، والمحكوم عليه أو المحكوم له وهما طرفا الدعوة، والمحكوم به وهي المستندات التي يعتمد عليها القاضي في حكمه. بالنسبة للحاكم قد يكون الحاكم معين من قبل ولي الأمر أو من قبل الإمام، وهذا هو القاضي، وقد يكون الحاكم معين من قبل أطراف الخصومة، وهذا يسمى إيش؟ يسمى التحكيم. يجي اثنين متنازعين يقولون شوف احنا متنازعين نتوقع اتفاقية تحكيم، اتفقت أنا وياك على أن ما يحكم به فلان بن فلان الفلاني شيخ في المنطقة ولا طالب علم ولا كذا أننا نلتزم به، فرحنا لفلان قلنا احكم بيننا، فإذا حكم نفذ حكمه، حتى ترى في النظام، في نظام اسمه نظام التحكيم يلزم، لو رحت للقاضي باتفاقية التحكيم خلاص يلزم بهذا الحكم. شروط الحاكم 10 شروط: أن يكون بالغا عاقلا ذكرا، المرأة لا تكون قاضية. ومما يذكر هنا من الطرائف أن في المغرب جهة بعض بلدان المغرب فيه قرية كان اسمها لوشة، كان هذه القرية فيها قاضي وزوجته طالبة علم فقيهة، ما تجيه قضية إلا يسأل زوجته، وما أفتته وما أعطته من الحكم قضى به. فقال الشاعر: بلوشة قاض له زوجة وأحكامه في الورى ماضية، بلوشة قاض له زوجة وأحكامها في الورى ماضية، فيا ليته لم يكن قاضيا ويا ليتها كانت القاضي. وهذا يسمى الاقتباس من القرآن، والاقتباس من القرآن اختلف فيه، والأكثر على جوازه بضوابط ترجعون إليها في كتاب الشيخ عبد المحسن العسكر المسمى بالاقتباس. طيب، يشترط أيضا الذكورية فلا يصح قضاء المرأة، والحرية فلا يصح قضاء العبد، والعدالة فلا يصح تولية الفاسق للقضاء، والإسلام فلا يصح تولية الكافر، والسميع فلا يصح تولي واحد أصم يدخل عليه الخصوم ما يقدر يسمع الدعوة ولا البينات ولا الشهادات، وأن يكون بصيرا، وهذا محل خلاف، لكن الجمهور يقولون يشترط يكون بصير حتى يميز المدعي من المدعى عليه، والقاضي يحتاج في بعض الأمور إلى بصره، وبعضهم جوز قضاء الأعمى. التاسع أن يكون متكلما حتى ينطق بالحكم، وأخيرا أن يكون مجتهدا ولو في مذهبه، يعني يكون عنده علم بالأحكام الشرعية، عالم شرعي، ما يكون خريج قانون ولا يفهم في الأحكام الشرعية، لابد يكون عالم بالشريعة حتى يحكم بما بوفق شريعة الإسلام. ولما قل الاجتهاد ورتبة الاجتهاد قلت في الأزمنة المتأخرة، قال العلماء يكون مجتهدا ولو في المذهب، يعني مو شرط يكون مجتهد اجتهاد مطلق. والقضاء فرض كفاية، فيجب على الإمام أن ينصب في كل إقليم قاضيا محكوم له أو عليه. القاضي قد يحكم للمدعي وقد يحكم للمدعى عليه. من هو المدعي ومن هو المدعى عليه؟ يقولون المدعي إذا سكت ترك، يعني لو رحت رفعت دعوة في المحكمة على شخص وجيت الجلسة الأولى ما حضرت، الجلسة الثانية ما حضرت، هل يرسل عليك الشرطة ولا تحضير الخصوم ولا كذا؟ خلاص بعدين تشطب الدعوة، صح كذا في القضاء؟ كان في أحد شغال في المحكمة تشطب الدعوة إذا غاب أكثر من مرة، صح ولا لا؟ طيب، أما المدعى عليه إذا سكت لم يترك، إذا غاب يحضر وقد يحكم عليه بعد ذلك غيابيا. أما المحكوم به وهو المستند الذي يستند عليه الحاكم والقاضي في القضاء، فإما أن يكون الشهادة، يأتي شاهدان عدلان فيحكم القاضي بذلك، أو الإقرار، يقر الشخص يقول نعم صحيح ذلك وأنا أعترف على نفسي بهذا الدين، فيحكم القاضي عليه بإقراره، والإقرار يقولون سيد الأدلة. وقد يحكم بناء على اليمين إذا لم يكن هناك بينة، يقول القاضي للمدعي عندك بينة؟ قال ما عندي بينة، يقول لك يمين الخصم، قال أطلب اليمين، فحلف الخصم المدعى عليه حلف اليمين، قال والله الذي لا إله إلا هو ليس علي أي شيء، فإن القاضي يحكم ببراءة المدعى عليه. تمام. كذلك النكول إذا رفض يحلف، قال أنا أطلب يمينه، فقال القاضي يا أيها المدعى عليه احلف اليمين،
قال ما أحلف، هذا ما هو كفو، ولن أحلف اليمين. قال احلف وإلا قضيت عليك. فإذا لم يحلف قضى عليه. هذا يسمى إيش؟ يسمى النكول عن اليمين، أن ينكل عن اليمين. وقد يحكم القاضي بناء على القرائن، والقرائن يحكم بها في نطاق معين وفيها تفصيلات ليس هذا محل بسطها. ترك الحلف يعني ولا كيف؟ أي النكول ترك الحلف، أن يرفض أن يحلف، يقول ما راح أحلف. نعم. طيب، بالنسبة للشهادة وهي أول مستند من مستندات القاضي في الحكم، ما حكم الشهادة؟ الشهادة فيها تحمل وفيها أداء، فيها تحمل وفيها أداء. التحمل لما أجي يقول لك الشيخ محمد بن ناصر أنا عندي عقد بيع تعال معي اشهد، تمام، هذا تحمل الشهادة. تحمل الشهادة فرض كفاية، فإذا جاء معي 2 ما يجب على الكل. وأما إذا شهدت وتحملت الشهادة ثم احتجت إليك في المحكمة، قلت عندي دعوة الآن قضائية ينكر أني اشتريت منه الأرض وأنت حاضر معي تعال اشهد، فيكون هنا أداء الشهادة إيش؟ فرض عين على من تحملها إذا لم يكن عليه ضرر. الشاهد أيها الإخوة الكرام له شروط، وقبل أن نذكر شروطه نريد أن نبين أن الشهادة لها نوعان. الأصل أن تكون الشهادة على الواقعة، هذا هو الأصل. تروح للقاضي تقول أنا شفت فلان يفعل كذا، أو سمعت فلانا يقول كذا، أو حضرت عقد بين فلان وفلان، هذا هو الأصل. لكن إذا تعذرت شهادة الأصل الذي حضر الواقعة مات، فهنا نلجأ إلى الشهادة على الشهادة. فيقول هذا يقول يا فضيلة الشيخ أنا أشهد أن فلان الميت قد شهد في المسألة الفلانية بكذا بكذا، وقد حملني هذه الشهادة قبل أن يموت، وقال لي اشهد على شهادتي بكذا وكذا. هذه تسمى الشهادة على الشهادة، وإنما تجوز عند تعذر شهادة الأصل، ولها أيضا شروط أخرى أن تكون في حقوق الآدميين، الحقوق الخاصة وليست في الحدود. يشترط في الشاهد أن يكون بالغا لا صبيا، عاقلا لا مجنونا، متكلما لا أخرس. أما الأخرس لا تقبل شهادته إلا إذا كتبها خطيا، أما بالإشارة فلا تقبل. الرابع الإسلام، فلا تقبل شهادة الكافر. الخامس الحفظ، فلا تقبل شهادة الإنسان اللي عنده تخليط ينسى كثير، كل ما يشوف شيء ينساه وكذا، هذا لا تقبل شهادته. السادس العدالة، فلا تقبل شهادة الفاسق. والعدالة يعتبر فيها أمران: الدين والمروءة. الدين أن يكون الإنسان محافظا على الفرائض تاركا للمحارم، فلا يرتكب كبيرة ولا يصر على الصغيرة. والمروءة أن يكون محافظ على ما يجمله ويزينه ومجتنب لما يدنس ويشينه. لو واحد يجي يصلي في المسجد بسروال السباحة، تمام، ويحضر الجمعة ويخطب في الناس سروال السباحة مثلا، يقول أنا الحمد لله العورة سترتها، لا عاد تطالبوني بأكثر من هذا، نقول هذا ساقط المروءة، فلا تقبل شهادته. وليش؟ لأن الكذب يمنع منه أمران: يمنع الإنسان من الكذب دينه، ويمنعه من الكذب مروءته. في واحد ما عنده دين لكنه مروءة، يأبى أن يحفظ الناس عليه كذبا. واضح؟ فنقول السابع من شروط الشاهد عدم وجود مانع من موانع الشهادة الأربعة، وهي قرابة الولادة، فلا تقبل شهادة الوالد لولده ولا الولد لوالده، هل لا تقبل، وتقبل عليه لكن له لا تقبل. وكذلك نفهم من هذا أن القرابة إذا لم يكن فيها ولادة تقبل فيها إيش؟ الشهادة، فتقبل شهادة الأخ لأخيه، وابن العم لابن عمه. الثاني من الموانع الزوجية، فلا تقبل شهادة أحد الزوجين للآخر. والثالث العداوة الدنيوية، في اثنين بينهم عداوة ومشاكل ما يدانون بعض، إذا أصابت واحد منهم مصيبة الثاني يسجد سجود شكر، وإذا أصابته نعمة يصيبه مرض 3 أيام، تمام. فهذا إيش؟ لا تقبل شهادة واحد منهم على الآخر. الرابع جل من يجلب لنفسه بالشهادة نفعا أو يدفع عن نفسه ضررا، كمن يشهد لشخص، يعني مثلا محمد بن ناصر لو جاء واحد يطالبك بدين، قال لك أبغى منك الدين 100,000، قلت والله أنا أبغى أسددك بس فلان ما سددني وأنا قاعد رفعت عليه دعوة في المحكمة بس ما لقيت شهود، فجاء هذا يشهد معك، شهادته معك تجلب إلى نفسه نفعا، لا تقبل هذه الشهادة. الثامن من شروط الشاهد النصاب، والنصاب يختلف سنذكره بعد قليل، لأن فيها أشياء يقبل فيها شاهد واحد، وفيها أشياء لابد من 4 شهود.
طيب، الأخير العلم، فلا تقبل شهادة الإنسان إلا بعلم، إما برؤية يقول رأيت فلان مثلا يقتل فلانا عياذا بالله، أو سمعت فلانا يقذف فلانا، أو استفاضة. في بعض الأشياء يتعذر الشهادة فيها بالرؤية أو بالسماع، مثل الولادة. أنت لما تشهد أن فلان ابن فلان، كيف تشهد أن فلان ابن فلان؟ بناء على الاستفاضة، تقول كل الناس يقولون أن فلان ابن فلان، ولا أحد أنكر هذا. هذا بالنسبة لشروط الشاهد. نصاب الشهادة أيها الإخوة الكرام فيه أشياء شدد الشرع فيها، وأكثر شيء شدد الشرع فيه في الشهادة هو الزنا، فلا بد فيه من 4 شهود رجال، لا تقبل فيه شهادة النساء، لابد من 4 شهود. أما الأمر الآخر الذي يشترط فيه 3 رجال، وهي مسألة واحدة واختلف فيها العلماء، المذهب يقولون يشترط 3 رجال في إعسار الموسر. واحد مليونير لما ذهبت تطالبه بفلوس حول حساباته على أشخاص آخرين، عند القاضي قال أنا معسر. نقول هذا لا، من كان معروفا بالغنى وادعى الإعسار بعد ذلك لا تقبل إلا ب3 شهود. المسألة اللي بعدها ما يشترط فيه شهادة رجلين من الرجال، ما فيه شهادة نساء، ما سوى الأموال مثل الجنايات، قتل العمد مثلا، الحدود، هذه لابد فيها من شهادة رجلين. أما الأموال فيقبل فيها شهادة رجلين، الأموال يقبل فيها شهادة رجلين، ويقبل فيها شهادة رجل وامرأتين، بل ويقبل فيها شهادة رجل واحد مع يمين المدعي. هذا فقط في الأموال، بيع، إجارة، نحو ذلك. هناك مسائل تقبل فيها شهادة امرأة واحدة، وهي المسائل التي لا يطلع عليها الرجال غالبا، مثل الرضاع. فلو جاءت امرأة تقول أنا أشهد أن فلانة رضعت من فلانة، أن هذول الزوجين، 2 الزوجين هذول المتزوجين كلهم رضعوا من فلانة، وهي امرأة واحدة، يفرق بينهما بشهادة امرأة واحدة، لأن الرضاع مما لا يطلع عليه الرجال غالبا. ننتهي بعد ذلك بالإقرار. الإقرار أيها الإخوة الكرام يقولون بعضهم سيد الأدلة، وهو دليل قوي، لكنه حجة قاصرة على المقر، فلا يؤاخذ بالإقرار غير المقر. واضح؟ فلو مثلا جاء شخص وأقر على نفسه بما يوجب مالا، خلينا نفترض المسألة كالآتي، أنت تطالب شخص بدين فحجر القاضي عليه، نفترض أن المطالبات عليه 10 ملايين وعنده 5 ملايين، خلاص؟ طيب الآن 5 ملايين هذه مستحقة لمن؟ للغرماء الذين لهم بينات على ديونهم. يبغى الآن يخرج من هذا المأزق، فأقر على نفسه بدين قدره 100 مليون لزوجته. هذا الإقرار يضر المقر ولا يتعدى الضرر فيه إلى غيره؟ يتعدى الضرر فيه إلى غيره. نقول لا يا حبيبي، هذا الإقرار لا يقبل إلا على نفسك، وبناء على ذلك لا تدخل زوجته مع الغرماء في القسمة، تقسم هذه الأموال الموجودة، ثم بعد ذلك يبقى في ذمته ما أقر به. واضح؟ المقر لابد أن يكون بالغا عاقلا مختارا، فلا يقبل إقرار الصبي على نفسه، ولا يقبل إقرار المجنون ولا المكره. وأما المقر به فلا بد أن يكون حقا مختصا بالمقر، الإنسان يقر على حقوقه هو. لو قال أنا أعترف يا فضيلة الشيخ أن أخي عليه دين قدره كذا وكذا، هذا إقرار صحيح؟ لا، لأنه يقر على غيره، إنما الإقرار على حق مختص به هو. متى يكون الإقرار؟ نقول الإقرار إن كان في حالة الصحة، إنسان صحيح فإن إقرارهم يؤاخذ به ويعني يحكم به عليه. وأما إذا أقر في حال المرض فله صورتان: إن أقر لأجنبي بمال لما حضرته الوفاة أو في مرض الموت، قال أنا أعترف بدين لصديقي فلان ليس من الورثة قدره 100,000 ريال، هذه 100,000 ريال هي تقريبا نص التركة كلها 200,000، فهو أقر ب100,000. يقبل الإقرار؟ يقولون نعم يقبل إقراره ما دام الإقرار للأجنبي. لكنه إذا أقر لوارث قال أبغى أوصي لولدي ب1,000,000 والتركة كلها 1,500,000، ولدي هذا بار وأريد أوصي له ب1,000,000، يقدر يوصي ب1,000,000 بل لا يستطيع أن يوصي للوارث بشيء إلا بإجازة، لا تنفذ إلا بإجازة الورثة، صح ولا لا؟ طيب أراد يتحايل على هذا، قال إيش؟
قال أقر على نفسي بدين لابني، فهل يعتبر هذا الإقرار؟ نقول لا يعتبر. الإقرار في مرض الموت لوارث من الورثة لا يصح ولا ينفذ إلا بإجازة الورثة. ماشي. طيب، صيغة الإقرار. صيغة الإقرار عند القاضي بعض الناس يأتي بإقرار واضح ومفصل وما فيه إشكال، فهذا يؤخذ به ويلزمه. لكن أحيانا يأتي الإنسان بصيغة مجملة في الإقرار، فيقول له القاضي تقر؟ يقول أنا أعترف على نفسي بحق. طيب، كلمة حق يعني هل هو حق مالي ولا حق معنوي؟ هل حق يقصد أعترف بحق رد السلام، ولا حق يعني مال؟ فنقول إذا أقر على نفسه بشيء مجمل طلب منه تفسيره، فإن فسره بما يصح، لو رفعت عليه دعوة مالية يطالب بدين، قال أنا أعترف على نفسي بحق، قالوا إيش هو الحق؟ قال الحق رد السلام على هذا الرجل، يقبل هذا التفسير؟ لا. لكن لو فسره ب1000 ريال يقبل. واضح؟ والإقرار قد يكون مستقلا فيلزم، وقد يكون متصلا بشيء يغير في حدوده. فلو أقر على نفسه ب1,000,000 ريال وسكت وانتهت الجلسة فهذا يؤخذ ب1,000,000 ريال. لكن لو أقر على نفسه ب1,000,000 ثم استثنى، قال أقر على نفسي ب1,000,000 ريال إلا 300,000، كم يلزمه؟ 700,000. لكن يشترط في الاستثناء شرطين: أن يكون متصلا بالكلام، فلو قال أقر على نفسي ب1,000,000 ريال ثم سكت سكوتا طويلا، والمحامي في آخر الجلسة قال له خفض كذا، قال إلا 300,000 بعد سكوت طويل، فهل يقبل هذا الاستثناء؟ لا يقبل. لا بد الاستثناء يكون متصل بالكلام، ولا بد أيضا أن يكون بأقل من النصف. فلو قال له علي 1,000,000 ريال إلا 900,000 فكم يلزمه؟ يلزمه 1,000,000 كلها، لأن الاستثناء هذا باطل، الاستثناء هذا أكثر من النصف فلا يعتد به. واضح؟ كذلك قد يتصل بإقراره ما يبطله، فيقول له علي 1,000,000 ريال لعبة ما بحقيقية، يعني أوراق لعب بس، له علي، هذا أبطل الإقرار. أو يقول له علي 1,000,000 ريال لا تلزمني، فهذا اتصل بإقراره ما يبطله، نقول يلزمه الإقرار، لأن الذي وصل به الإقرار هذا أمر يبطله فيتناقض. الثالث أن يتصل به ما يبرئه، فيقول له علي 1,000,000 ريال ولكني قضيتها له الأسبوع الماضي. واضح؟ قال هذا يدعي دعوة، قال فضيلة الشيخ هذا فلان عليه 1,000,000 ريال لي. قال القاضي للمدعى عليه صحيح هذا؟ قال يا شيخ صحيح أن علي 1,000,000 ريال لكني قضيتها الأسبوع الماضي. فهل نؤاخذ بال1,000,000 ولا ما نؤاخذ؟ يقولون لا يؤاخذ، لأن الإقرار كل شيء واحد، إلا إذا أقر بسبب الحق، فقال أنا أقر فعلا أني اشتريت منه السيارة ب1,000,000 ريال، إذن ثبت عندنا في ذمتك 1,000,000 ريال. قال ولكني قضيته. إذا أقر بسبب الحق ثم ادعى القضاء، يقولون الآن يكلف بإيش؟ ببينة على أنه قضى الدين. نقول هات شهود على أنك قضيت، لأنك اعترفت بأنك اشتريت السيارة ب1,000,000 ريال. هذا ما يتعلق بمسائل الإقرار. هنا يفرق الفقهاء بين الدعوة والشهادة والإقرار. فإخبار الإنسان بحق له على غيره، تروح للقاضي تقول أنا لي 1,000,000 ريال على فلان، إخباره بحق له على غيره هذه دعوة، وإخباره بحق لغيره على غيره، فلان له 1,000,000 ريال على زيد، هذه شهادة. وإخباره بحق لغيره على نفسه هذا إقرار. والفقهاء يختمون كتبهم بالإقرار رجاء أن يختم الله عز وجل حياتهم بالإقرار بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يختم لنا حياتنا بالشهادتين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعل ما تعلمناه علما نافعا ولوجهه خالصا، وأن يوفقنا وإياكم للاستمرار في طلب العلم. أيها الإخوة، علم الفقه علم طويل، ترى هذه يومين كما قلت لكم في الأول، هذه تعطيك خريطة، مثل اللي قرأ فهرس الكتاب لا يكتفي بذلك، صاحب الهمة ينبغي أن يواصل. ولهذا أوصيكم بمواصلة التعلم وبمراجعة ما تدرسونه وضبطه. وطالب العلم ينبغي أن لا يقتصر في العلم على القليل، بل يكون عنده نهم
ولا يشبع من العلم أبدا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العلم نافعا ولوجهه خالصا، وأشكر للجميع حضورهم واستماعهم، كما أكرر شكري وتقديري للإخوة في المكتب التعاوني في اللجنة العلمية. كذلك أشكر جامع البخاري في أبها على جهدهم وترتيبهم للضيافة وحسن ضيافتهم، وأسأل الله أن يبارك في جهودهم وأن يبارك في أعمالهم وأن يجزيهم خير الجزاء. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.